عقاب كل من يمس الجزائر بلد الشهداء. تابع الفيديو. في إطار الحرص على احترام القوانين والتنظيم المعمول بها في تسيير المؤسسات الفندقية، وفور علمها بحادثة مساس برموز الدولة وتدنيس العلم الوطني على مستوى المؤسسة الفندقية المسماة ذو لقاس أوتيل ذي لكسي هوتيل ببلدية حيدرة بولاية الجزائر، بشرت وزارة السياحة والصناعة التقليدية في اتخاذ كافة الإجراءات المخولة لها للتقصي في هذه الحادثة والوقوف على حيثياتها. وفي هذا السياق أسدت وزيرة السياحة والصناعة التقليدية السيدة حورية مداحي تعليماتها بالتنقل الفوري إلى عين المكان وتشكيل لجنة تحقيق ميدانية على رأسها السيد المفتش العام بالوزارة والسيدة مديرة السياحة والصناعة التقليدية بولاية الجزائر، قصد استقصاء الوقائع وإعداد تقرير مفصل بشأنها. في هذا الإطار عقدت السيدة الوزيرة اجتماعا خصص لدراسة نتائج المعاينة الميدانية، حيث تم اتخاذ التدابير المناسبة، وتم الحرص على التطبيق الصارم لأحكام التشريع والتنظيم الساري المفعول، كما تم في هذا الشأن مباشرة الإجراءات القانونية والإدارية اللازمة بالتنسيق مع السلطات الولائية المختصة، وهذا بتنفيذ إجراء الغلق الفوري للفندق وسحب رخصة استغلاله. وتؤكد وزارة السياحة والصناعة التقليدية على التزامها الصارم بضمان احترام القوانين والأنظمة المؤطرة للنشاط الفندقي، وعدم التساهل مع أي سلوك أو تصرف من شأنه المساس برموز الدولة أو الإخلال بالالتزامات وأخلاقيات المهنة المفروضة على المؤسسات الفندقية والملزمة باحترامها للقوانين والتنظيم وأخلاقيات المهنة تحت طائلة التطبيق الصارم للإجراءات القانونية السارية المفعول.